بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي خواتاتي، السلام عليكم. واش راكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو جديد كما وعدناكم لا ديرنيير فوا. اليوم راح نحكيو ان شاء الله على تجديد الاقامة السياحية في تركيا، باسكو اليامات الاخرين هادو مشكل كبير اللي صرا لنا في تركيا فيما يخص تجديد الاقامة السياحية. خوتي كاين بزاف اللي يقول لكم بلي كاين تجديد اقامة ومكاتب خدمات، يعني كاين بزاف اللي يقول لك انا نجدد لك انا نجدد لك انا نجدد لك. خوتي من الاخر ما كاش تجديد إقامة سياحية في تركيا لعام 2020، ما كاش تجديد. داكور. واللي يقول لك بلي يقدر يجدد لك الإقامة مكاتب الخدمات، اللي يقول لك يقدر يجدد لك إقامة، هذا حب يدير لك دراهمك برك. هذا نسميه النصب والاحتيال. داكور. خاطرش في دائرة الهجرة في أنقرة مكتوب ما كاش تجديد إقامة، وكاع خاوتنا لي زالجيريان لي ماروكان لي تونيزيان اللي حطوا ما كاش، ما عطاولهمش تجديد إقامة. تجديد إقامة يكون للبلدان اللي فيهم حروب، يعني كيما ليبيا. الإخوة الليبيين قدروا يروحوا يجددوا الإقامة تاعهم، كيما أفغانستان كيما باكستان، هادو ما يقدروا. بصح لي زوطخ بيي يعني البلدان واحد اخرين ما يقدروش، ما عندهمش الحق باش يجددوا الإقامة ديالهم. داكور. خوتي المكتب الوحيد اللي يعني انا اصلا ندير فيه ثقه ونعرفوا السيد، يعني ماشي بيبليسيتي ليه ولا اي حاجه، هذا السيد الجزائري يخدم عنده مكتب الحمد لله خدام يعاون الناس لو ماكسيموم. هذا المكتب اسمه اسيل جروب. كاع لي زالجيريان هنا في تركيا ولا المغاربه ولا التوانسه اللي يجوا هنا تركيا، يعني لا بليبار كاع يعرفوه، يعني 80% كاع يعرفوه. انسان ما شاء الله عليه يعاون الناس. بالنسبه للمكاتب مغاربه ولا توانسه والله ما نعرفهمش، ما نعرفش. دونك ولا كان يعني اي مغربي عنده هنا مكتب، ولا كان اي واحد يعرف ولا اي تونسي ولا يخلي لنا في التعليقات في لي كومونتير اسم المكتب، ولا نشوفوه نروحوا عنده، ولا نتصلوا عليه، ولا نشوفوا الناس اللي خدموا عنده الإقامة. ولا كان انسان ثقة تاني راح نزيدوه ان شاء الله ونهضروا عليه ونديروا حتى فيديو معاه ان شاء الله. مكاتب واحدة اخرى خوتي ما لقيتش مكتب اللي يعني يتعامل بالثقة. دوك نحكيوكم على مكاتب الخدمات هنا في تركيا خوتي كيفاش يخدموا. مكاتب الخدمات يعني مع كل احترام للإخوة العرب واحد اخرين اللي عندهم مكاتب خدمات هنا، يعني الإماراتيين السعوديين فلسطينيين كلهم، يعني السوريين نفس الشيء. هادو ما خوتي كيفاش يديروا؟ يفتح مكتب خدمات، يروح يوظف موظفين من دول شمال افريقيا، يعني المغرب ولا الجزائر ولا تونس ولا ليبيا. هادوما يوظف يعني موظفة او موظف يخدموا عنده ويجيب له لي كليون، يتصل على لي كليون من الجزائر من تونس ولا من المغرب، يجيبهم على اساس ثقة. يعني احنا الجزائريين او المغاربة والتوانسة يعني كاع كيف يعني كي نشوفوا واحد وليد بلادنا هنا في تركيا نديروا ثقة فيه. وهما كيفاش يديروا؟ كيما خبرتكم يجيبوا يوظفوا هادوما، يريكروتيو هادوما، يوظفوهم يخدموا بهم وينصبوا، يعني ينصبوا على الناس عن طريق الموظفين هادوما. فهمتوا علاش قلت لكم ما كاش ثقة في اي مكتب خدمات واحد اخر هنا في تركيا. يعني اي انسان جزائري مغربي تونسي يتواصل معك يقول لك يعني انا نقدر نجدد لك الاقامه، ولا انا نشحن لك عندي شحن للمغرب ولا الجزائر، ولا يا خويا ولا كان يعني صاحب المكتب يكون جزائري او مغربي يعني ثقه، فيعني ما راح تكون فيه مشاكل ان شاء الله. بصح بس يكون جنسيه واحده اخرى ويوظف، يعني هذه الطريقه تاعهم يوظفوا اشخاص من المغرب العربي الكبير هكذا باش يكون يعني عملية النصب والاحتيال سهلة. علاش يا خوتي؟ باسكو الاماراتي ما يديرش اقامة في تركيا، السعودي ما يديرش اقامة في تركيا، ما يسحقوهاش، يجيو توريست يعاودوا يولوا بلادهم. الاكثرية اللي كاين هنا يعني هادوما المغاربة توانسة والجزائريين، وكان بيان سور كاين باكستان افغانستان تركمانستان، هادو كيديروا اقامة تاعهم في مكاتب خاصة يعني بافغانيين ولا باكستانيين يديروا عندهم. اما يعني بلدان الخليج ما يجوش يديروا اقامة هنا. دونك واش يديروا اصحاب المكاتب الخليج هنا في تركيا؟ يجي يفتح مكتب ويوظف
يوظف واحد ولا وحده اي كان، يعني من الجزائر او المغرب كما خبرتكم. وهذوما بيان سور يكونوا مع التواصل مع الزبائن، مع العملاء، مع الناس اللي تجي من المغرب ولا من الجزائر. ومالوريزمون خوتي هذه هي الحقيقه. دونك خوتي كما خبرتكم نقولها ونزيد نعاودها، تجديد اقامه سياحيه العام 2020 في تركيا ما كاش الا في 3 حالات. وإلا كان الإنسان يعني الشخص مسجل في الجامعة ماشي في معاهد ما يمدوش في الجامعة، لازم تجي شهادة مدرسية جامعية. المعاهد ما يمدوش تجديد إقامة. ولا تكون يعني مريض، انت عندك ملف طبي، دوسي ميديكال، وراك هنا يعني باش تداول، يقدروا يجدوا لك. ولا تقلبها إقامة عقارية، يعني لازم تشري الدار هنا وتقلبها إقامة عقارية. في هذه الحالات يقدروا يجدوا لك الإقامة. في الحالات الأخرين خوتي ما كاش تجديد إقامة سياحية هنا في تركيا. المخالفين خوتي اللي عندهم مخالفة، يعني المخالفين حنا نقولوا على اللي خلاصت له الإقامة وريح هنا في تركيا ما تدخلش لبلاده. خوتي ما تخافوش، ما كان والو. ماشي اللي يجي يقول لك بلي ويديروك 5 سنين ما تدخلش لتركيا. لا خوتي، كي راه مخالف شهر، شهرين، 3 شهور، حتى العام، عنده يروح للمطار، كي يجي خارج من المطار يخلص غرامة مالية بالك ما تفوتش، ما تتعداش، مستحيل تتعدى 800 ليرة. يعني راح يخلص 200 300 400 على حساب شحال المدة اللي راه مخالف. شهر، شهرين، 3 شهور راح يخلص 100 200 ليرة. هذا ما كان. سنة أقصى حد يعني يكون 800 ليرة. هذا ما كان. ما يقولكمش تخلصوا ما بالش 2000 دولار ولا 3000 دولار ويديروك منع الدخول 5 سنوات. لا خوتي، لا تخلص من 200 حتى 800 ليرة، ويقدروا يديروك منع الدخول شهر، شهرين، 3 شهور، أقصى حد سنة. هذه ولا خالفت زعما نقولوا 3 سنين ولا 4 سنين هنا في تركيا ريحت بدون إقامة يديروك سنة. سينو كاع يديروا لك مخالفة تخلصها 200 ولا 300 ليرة زائد شهرين ولا 3 شهور، تروح تريح في بلادك تستعفى. حبيت تعاود تولي لهنا لتركيا تعاود تولي مرحبا بك. هذه راني نهضركم عن تجربة، يعني أشخاص رانا نخدموا معاهم وحكينا معاهم وشفناهم، ويعني ماشي هكذا برك. فوالا خوتي، دونك هذا واش كان في لا فيديو هذه. دونك كيما خبرتكم، اذا عندك اي سؤال اي حاجه خلي لي في التعليقات، ولا روح شوف في لاباج فيسبوك ولا في الانستغرام تلقى كلش. حطينا منشورات تشوف كلش. راح نخلي لكم خوتي في الديسكريبشن يعني لو لين تاع دائره الهجره في انقره، ادخلوا وقراو. وكما خبرتكم اي مكتب خدمات يجي يقول لك نقدر نجدد لك الاقامه، قول له ما نخلصكش ما ندفعلكش، يا لو كان اللي راه وحده ما تدفعهاش تجيب لك الاقامه خلص. هذا ما كان خوتي. ما تنسوش خوتي ديروا جيم وطابوني في لاشين وتبارطاجي وتدالوا على الخير كفاعله. استنونا خوتي في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم، بيس.